عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. حنا دابا في فصل الخريف، يعني حنا دابا في الاخر ديال شهر 9، ان شاء الله ما بقى والو يدخل شهر 10 وما بقى والو ونبداو نعتنيو بالبشره ديالنا. هذا الفيديو هذا خاص بالنساء اللي كيعانيو من المشكل ديال البقع الداكنه. البنات اللي عندهم مشكل ديال les taches brunes في البشرة ديالهم، كيعانيو من les taches، سواء كان كلف، سواء كان سموريه ديال الشمس، سواء كان les taches ديال الحبوب. غادي نعطيكم في هاد la vidéo وفي la vidéo اللي موراها جوج ديال البرودويات. دابا غادي نحاول نعطيكم الجيل باش تغسلوا، الجيل ديال الغسيل اللي ماشي مرة ماشي جوج دويت عليه، وفي الفيديو الجاي غنعطيكم la crème ديالو. ما تمشيو فين، خليكم معايا نجيب la crème ونجيب le gel ونبداو في الفيديو ديالنا. خليكم معايا ما تمشيو فين. انا كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو ان الفيديو كيدوي على البنات او العيالات، النساء اللي عندهم مشكل ديال les taches، كيعانيو من البقع، سواء كانت قديمة او لا جديده، سواء ديال الحبوب، ديال الشمس. المهم عندهم واحد العقدة في les taches في وجههم وما خلوهم ما داروا ليه. اول حاجة غادي نعطيها لكم هي le gel. le gel هذا ديال DCP Dépigel. علاش انا كنعطيه لكم بزاف وعلاش ديما تنهضر عليه؟ حيت هذا الجيل هذا البنات غنلقى واحد الاستحسان اللي هو خيالي، يعني بزاف البنات جربوه وعجبهم. علاش؟ حيت فيه مواد اللي هي كاملة ومتكامله، يعني فيه مواد اللي كترطب وفيه مواد اللي كتنقي وفيه حتى المواد اللي كتفتح لينا المسام باش نستعملوا la crème من موراه. DCP Dépigel البنات راه هو بحال ال gommage، كيدير واحد التقشير خفيف للبشره ديالنا، زائد انه كيعطينا واحد التفتيح اللي حنا كنقلبوا عليه. باش انا جات كيعطي التفتيح؟ قولي لينا باش كيعطي التفتيح. اول حاجة فيه vitamine C، وفيه ال vitamine C وال vitamine E. حنا عارفين ان ال vitamine C وال vitamine E هما مضادات الاكسدة وفي نفس الوقت مضادات التهيج، ما كيخليوش البشرة ديالنا انها تهيج، ومضادات للاكسده. la vitamine C زائد هاد الجوج كيعطينا واحد l'éclat زوينة للبشره ديالنا، و vitamine E زائد هاد الجوج هو زوين الناس على حساب التجاعيد، ما كيخليش ان البشرة تشرف لينا دغيا. هذه اول حاجه. ثاني حاجة فيه ال bisabolol وال allantoïne، هاد الجوج هادو مضادين للتهيج، يعني ما كيخليوش لينا البشرة ديالنا انها تحمر لينا او لا تكون مهيجه حماره فيها تهيج فيها بعض المشاكل. هاد الجوج هادو كيهدئوا لينا البشرة ديالنا، ما كيخليوهاش لينا. ثالث حاجة فيه l'acide salicylique. l'acide salicylique في le gel هنا كيلعب الدور ديال التقشير وديال فتح المسام، يعني التقشير غادي يقشر لينا البشرة واحد التقشير خفيف، ما غيخليش لينا دوك الخلايا الميتة او الجلد الميت في وجهنا، زائد انه كيعطينا واحد تفتيح المسام خفيف باش وجهنا يتقبل او لا يستقبل لينا la crème اللي غادي نديرو من موراه. ورابع حاجة واللي هي مهمة بزاف وخصني نذكرها لكم اللي هي ال niacinamide. ال niacinamide البنات كيتعتبر من بين المفتحات ديال البشرة اللي كلشي ولا كيدخلها في les crèmes ديالو وفي les produits cosmétiques ديالو. النياسيناميد هنا كيلعب لنا الدور ديال التفتيح وديال توحيد اللون، وحتى هو كيدخل لينا في الدور ديال مضاد للتهيج، ما كيخليش لينا البشرة ديالنا انها تهيج. هادو ربعه الحوايج اللي عندنا في le gel اللي كيخليو لينا le gel ديالنا انه يتقاد ويكون متكامل للبشره ديالنا، زائد انه انواع البشره، يعني كاع البشرات يقدروا يستعملوه حيت ما كيعطيناش واحد التهيج، وحيت فيه كيصدع برا، وحيت فيه مواد كاملة متكاملة اللي ما كتهيجش لينا البشرة ديالنا. هنا البنات كي تستعمل جوج مرات، في الصباح وفي الليل. كتقدروا ديروه في الصباح وفي الليل. كديروا على وجه مبلل، كتماسيو واحد شوية ومن بعد كتشلو وجهكم، يعني ماشي قلت لكم ماشي كتحكوا، غير واحد المساج خفيف وكتشلو البشرة اولا الوجه ديالكم. بالنسبة للثمن ديالو البنات راه كيدير شي 200 درهم قل شي حاجة اولا 200 درهم وشي حاجة، يعني ما فايتش 250 درهم، ما واصلش كاع 250 درهم، شي 199 درهم ولا 200 درهم. هذا هو ال plafond ديالو في les parapharmacies. في les pharmacies ما نقدرش نقول لكم حيت الاثمنه في ال pharmacien كيكونوا نار. المهم، هذا le gel باش تغسلوا وجهكم، راه تقدروا تغسلوا به يوميا في الصباح وفي العشيه كما قلت لكم، à condition ما تحكوش وجهكم. ماشي ديروا le gel وتحكي وجهك وتقولي حكا راه حرش راه دار. لا، كديريه، خليه غير واحد شويه، même pas واحد 2 دقائق حتى ل5 دقائق كاع، وديري هكا ماساج خفيف وشلي وجهك. ديري جوج مرات في النهار، في الصباح وفي العشيه، حيت النسبة ديال l'acide salicylique فيه ما كثيراش، يعني خفيفه، النسبة اللي تقدري ديريها جوج مرات في النهار. المهم الغزالات، انا وصلت للاخر ديال الفيديو. هذا هو le gel اللي بغيت نشارك معكم اليوم، واللي بغيت ندوي لكم عليه، واللي بغيتكم يعني تاخذوه وتجربوه. راه زوين، يعني انا عندي déjà في الدار كنستعملو، يعني je suis satisfaite منه وعجبني، وتا هو راه عاوني في هاد les taches اللي تحيدوا ليا من وجهي. donc ها هو البنات، راه ما فايتش 200 درهم في les parapharmacies، ومتوفر بكثره، يعني كاين، يعني تقدروا تلقاوه فين ما مشيتو. المهم، انا وصلت للاخر ديال الفيديو البنات، كنبغيكم بزاف بزاف. استناوني فيديو جاي ان شاء الله. بالنسبة للبنات اللي اول مرة كيشوفوا القناه، ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك، تفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. بالنسبة للغزالات ديالي، البنوتات الظريفات، البلارات ديالي، ما تحرمونيش من les j'aime ديالكم و le partage la vidéo باش البنات يشريو، حيت كاع les produits اولا les gels اللي ولاو ديال les taches كلهم غاليين، هذا هو ارخص واحد فيهم. كنتمنى انكم تاخذوه وتجربوه وتردوا عليا الخبر. البنات اللي مجربين، خليو لي في les commentaires كيفاش جاكم وكيفاش كتشوفوا. كنبغيكم بزاف بزاف. تسناوني فيديو جاي. مع السلامه.